فيه يرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى عظيم شأن الفاتحة. وأبو هريرة رضي الله عنه لما ذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم وهو قوله عليه الصلاة والسلام: من صلى صلاة لا يقرأ فيها بأم القرآن فصلاته خداج، قال ذلك 3. ذكر له بعض جلسائه أنه يكون خلف الإمام، فهل يقرأ بها أو لا؟ فأبو هريرة أرشده إلى القراءة، ثم ذكر فضل الفاتحة في الحديث الذي يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه الذي يقول فيه: قسمت الصلاة، يقول الله تعالى فيه: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله تعالى: حمدني عبدي، إلى آخر الحديث. وصلنا في الشرح إلى قوله: فإذا قال، يعني العبد: اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. وقلنا الصراط فيها قراءات، القراءة الأولى بالصاد الصراط، والقراءة الأولى بالسين الصراط، والقراءة الثالثة المحدثون يكتبون والشراح جمع منهم يكتب بالزاي، هي صح عند علماء القراءات لا يقال قراءة بالزاي، وإنما يقول القراء إنما هي قراءة بالصاد بإشمامها زايا، بإشمامها زايا، فتنطق اهدنا الصراط. عرفتم؟ فإذا قلت القراءة بالزاي فيها إشكال، لكن تجد هذا في كتب المحدثين، لكن عند القراء يقولون أن ذلك إشمام للصاد بالزاية، وتخرج ثقيلة الزاية، تخرج ماذا؟ ثقيلة. واضح لكم؟ والإشمام تعرفون له أنواع، منه إشمام الحرف بالحرف، مثل هنا إشمام الصاد بالزاء، هذه القراءة الثالثة فقط، هذا للتنبيه، لأنك ستجد في كتب الشراح وقراءة بالزاي. قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، هذا دعاء، هذا الدعاء، والمعنى: دلنا على الصراط المستقيم وأرشدنا إليه، هذا المعنى الأول. هذا الدعاء اهدنا يتضمن عدة معاني. المعنى الأول: اهدنا إلى الصراط المستقيم، لأن الذي يريد النجاة لا بد أن يسلك صراط الله المستقيم، الصراط لا بد. الذي يأخذ المسلم معرفة أوصافه ومعرفة حقيقته من القرآن العظيم ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتأمل هذا. إذا تسأل الله تعالى بقولك اهدنا الصراط المستقيم، يعني أرشدنا إلى هذا الصراط، علمنا ما يتعلق به ويبصرنا به حتى يعبد الإنسان ربه على بصيرة، ويتضمن كذلك وفقنا إلى سلوك الصراط المستقيم. الإنسان عرف الآن الصراط المستقيم، وهو اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم، العمل بأوامر القرآن واجتناب ما نهى عنه القرآن، والعمل بما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم، والانتهاء عن ما نهى عنه صلى الله عليه وسلم. هذا هو الصراط. عرفته فتسأل الله تعالى أن يوفقك لسلوكه ولزومه، فهذه هداية التوفيق لا يملكها إلا الله سبحانه وتعالى. الرسل جميعا صلوات الله وسلامه عليهم يرشدون ويهدون ويبصرون الناس، ولكن لا يملكون هداية القلوب، هداية التوفيق، بأن يجعلوا القلوب الكافرة مؤمنة، وإنما الذي يهدي القلوب هداية التوفيق هو الله، ولكن الرسل عليهم البلاغ والإرشاد. ولذلك
قال الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. يهدي من يشاء. فإذا أنت تسأل الله تعالى بقولك أو بتلاوتك اهدنا الصراط المستقيم، تسأله أن يبصرك بهذا الصراط ويعرفك بتفاصيله، وكذلك تسأله أن يوفقك لسلوكه. والدعاء شأنه عظيم كما قلنا بالأمس في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. وقلنا إن هذا الحديث حسن أخرجه أحمد والترمذي والحاكم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وبعض العلماء قال معنى الآية اهدنا الصراط المستقيم المعنى أرشدنا باستعمال السنن في أداء فرائضك. هذا المعنى شيء من المعنى الكبير والمراد، شيء منه. وقيل المعنى مل بقلوبنا إلى الحق، هو نفس المعنى التوفيق. فلا يوفق العبد إلا إذا هدي إلى الحق وأعين على لزومه والعمل به. يقول الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى: لما تقدم الثناء على المسؤول تبارك وتعالى، يعني العبد الآن بالفاتحة لما يقرأ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، هذا كله ثناء على الله، هذا كله ثناء على الله وتمجيد لله وتعظيم لله. ثم ناسب بعده أن يعقب الإنسان بالسؤال، كما جاء في هذا الحديث أنه سبحانه قسم الفاتحة، قسم الصلاة وهي الفاتحة نصفين بين العبد وبين الله تبارك وتعالى، ولذلك قال: فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل. وهذا أكمل أحوال السائل، أن يمدح مسؤوله ثم يسأل حاجته وحاجة إخوانه المؤمنين. لاحظ: اهدنا، تسأل لنفسك ولكل المسلمين الهداية. اهدنا الصراط المستقيم. وهذا أبلغ في إنجاح حاجة الإنسان وأقرب لإجابة دعائه. ولهذا علمنا الله تعالى هذا الأدب العظيم من خلال هذه السورة المباركة، لأن الأكمل أن تبدأ بالثناء. ولذلك يا أحبتي أوصيكم، وهو من سنن الدعاء، إذا أراد أحدكم أن يدعو فليبدأ بالثناء على الله وحمده وشكره، يثني على الله بأسمائه وصفاته، ويحمد الله تعالى على نعمه الظاهرة والباطنة، القديمة والحديثة، الصغيرة والكبيرة. ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يبدأ بالاستغفار والتوبة مما فعل من الذنوب، ثم يسأل حاجته، ثم يختم بحمد الله تبارك وتعالى، ومن ثم بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا طيب وأجمل. وبعد ذلك يذكر بالكثير طريقة أخرى في المسألة. قال: وقد يكون السؤال بالإخبار عن حال السائل واحتياجه، كما قال موسى عليه الصلاة والسلام: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. وهذه في سورة القصص الآية 24. وقد يتقدمه مع ذلك وصف مسؤول كقول ذي النون: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وهذه في سورة الأنبياء الآية 87. وبالمناسبة هذا الدعاء كرره وقت الكرب يفرج عنك. وفيه حديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد يكون بمجرد الثناء على المسؤول، يعني مجرد الثناء على الله تعالى يكون هذا دعاء وتقضى الحاجات به. وهذا يكون عند الناس، ومن الناس من يثني على إنسان يريد منه خيرا فيصل إلى مطلوبه دون أن يبين مسألته، كقول الشاعر:
والبحر من الوافر. أأذكر حاجتي أم قد كفاني حياؤك إن شيمتك الحياء، إذا أثنى عليك المرء يوما كفاه من تعرضه الثناء. نرجع للآيات. ابن كثير بعد أن بين أن الهداية هنا اهدنا الصراط المستقيم تشمل هداية الإرشاد وهداية التوفيق، بقول اهدنا الصراط المستقيم جمع الآيات، وارجعوا لهذا في تفسيره، جمع الآيات جمعا طويلا وأحسن فيه التي تكلمت وبينت الهدايتين. ثم بين أن الصراط المستقيم ذكر ابن جرير، هذا كلام ابن كثير ينقل عن ابن جرير، أنه اختلفت عبارات المفسرين من السلف والخلف في تفسير الصراط، لكن ابن جرير يقول وإن كان يرجع حاصلها إلى شيء واحد، وهو المتابعة لله تعالى ولرسول الله صلى الله عليه وسلم. قيل أن الصراط المستقيم هو كتاب الله، وقيل هو الإسلام، وقيل الحق، وهذا أشمل. ويقول لا منافاة بين هذه الأقوال، وكل هذه الأقوال صحيحة. إذا من قال أن الصراط المستقيم هو القرآن، أو قال أن الصراط المستقيم هو الإسلام، ومن قال أن الصراط المستقيم هو الحق، كل هذه أقوال متقاربة لا تناقض بينها وهي متلازمة. فالذي يتبع النبي صلى الله عليه وسلم فهو مطيع لله، من يطع الرسول فقد أطاع الله، والذي يطيع الرسول صلى الله عليه وسلم فهو لا شك قد اتبع الحق. فمعنى قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم يعني وفقنا لمعرفة الصراط المستقيم وتفاصيله، ووفقنا للزومه، وثبتنا عليه ولا تعدل بنا إلى غيره. هذا لخصته لكم من كلام ابن جرير، ولخصته لكم من كلام ابن كثير رحمهما الله. ثم قال سبحانه وتعالى صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم مفسر للصراط المستقيم، وهو بدل منه عند النحاة، وبدل الشيء من الشيء، كقولك جاءني زيد أبوك، ويجوز أن يكون عطف بيان، والمعنى أدم هدايتنا، فإن الإنسان قد يهدى إلى الطريق ثم ينحرف عن هذا الطريق المستقيم. قال بعض أهل العلم كما نقل ابن كثير في قوله صراط الذين أنعمت عليهم، قالوا هو صراط آخر ومعناه العلم بالله عز وجل والفهم عن رسوله، لكن هذا القول ضعيف، هذا القول ضعيف. وصراط الذين أنعمت عليهم فيها قراءات يراجعها الذي يريد أن يعرفها، ويعني لو تكلمنا عنها وقلنا سيطول الحديث. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قرأ الجمهور بجر غير على النعت. هنا فائدة يذكرها ابن كثير وهي مسألة مهمة، وهي أن من الناس، بل قل كثير من الناس، يقول ولا الضالين. وقال ابن كثير الصحيح من مذاهب العلماء أنه يغتفر الإخلال بتحرير ما بين الضاء والظاء لقرب مخرجيهما، وذلك أن الضاد مخرجها من أول حافة اللسان وما يليها من الأضراس، ومخرج الظاء
من طرف اللسان وأطراف الثنايا العليا، ولأن كل من الحرفين من الحروف المجهورة ومن الحروف الرخوة ومن الحروف المطلقة، فلهذا كله اغتفر استعمال أحدهما مكان الآخر لمن لا يميز ذلك. ثم ذكر ابن كثير أن الحديث المشهور وهو مروي عن النبي صلى الله عليه وسلم وفيه أنا أفصح من نطق بالضاد، قال ابن كثير لا أصل له. إذا صليت خلف إنسان وأنت طالب علم أو قراءتك حسنة وجيدة وهو يقول غير المغضوب عليهم ولا الضالين، هل تصح صلاتك أو لا تصح؟ تصح صلاتك، لأن هذا يصعب التمييز فيه إلا لأهل الشأن وهم القراء، والأصل أن نتعلم القراءة الصحيحة، لكن أيضا الألسن تزل الألسن وتخطئ، خاصة يعني ضبط الحروف. نرجع للحديث. قال الله تعالى هذا لعبدي، يعني هذا الدعاء كله خاص بالعبد، لأنه دعاء بالتوفيق إلى الصراط المستقيم الذي أنعم الله تعالى به وبسلوكه على وفقهم، وهم من النبيون والصديقيون والشهداء والصالحون. ومن نعمة الله تعالى أنه يعصم الإنسان ويحفظه من سلوك صراط من غضب الله عليهم ولعنهم، ويحفظه من سلوك صراط من ضلوا عن سواء السبيل. ثم قال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه فإذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم إلى آخر السورة، يعني قرأ هذا كله، يقول الله تعالى فهذا لعبدي ولعبدي ما سأل. هذه بشارة. وهذا اللفظ هنا هكذا هو في مسلم، وفي غيره فهؤلاء لعبدي. وهذه الرواية دليل على أن قوله اهدنا وما بعدها إلى آخر السورة 3 آيات لا آيتان، والمسألة فيها خلاف مبني على أن البسملة هل هي من الفاتحة أم لا، وسيأتي البحث في هذا. قوله في آخر الحديث ولعبدي ما سأل، قلنا أن هذا وعد من الله تعالى، والله سبحانه وتعالى يجيب الدعاء، وكذلك هو سبحانه وتعالى لا يخلف الميعاد، وعد أنه سيجيب. فإذا هذه بشارة لك أيها المسلم حينما تقرأ الفاتحة. كم مرة تقرأ؟ 117 مرة في الفرائض الخمس، وأيضا يوفق الله كثير منا ولله الحمد إلى سنن الرواتب، وأيضا صلاة الوتر، وبعضنا يصلي صلاة الضحى. كل هذه نوافل نقرأ فيها. أيضا نوصيكم يا أحبتي بالرقية بالفاتحة. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى يذكر أنه كان في مكة، وتعلمون أنه شامي من الشام الإمام ابن القيم مثل ابن تيمية، فمرض في مكة، يقول ولا عندي طبيب ولا دواء، قال فبدأت برقية نفسي، ذكر هذا في مدارج السالكين، قال فبدأت بقراءة الفاتحة على زمزم فعافاني الله مما أصابني من المرض. وهذا مجرب، وأنا أعطيك طريقة بإذن الله تنتفع بها. خذ ماء زمزم إن تيسر، ما تيسر ماء مما تشربه وقت الفاتحة، ما تيسر لك، قرأتها 3 أو 7، ما تيسر الله لك بقدر ما توفق إليه.
واقرأ بنية التعافي والتداوي، سواء كنت تعاني من حزن أو هم أو غم، أو تعاني من مرض بدني يعني جزء من جسمك مريض، أيا كان هذا العضو في جسمك، كلية أو كبد أو، وبإذن الله إذا داومت على هذا مرارا وتكرارا وشربت هذا الماء بإذن الله ستشفى وتعافى. لكن المسألة تحتاج إلى يقين، بإذن الله يحصل هذا. وكلكم يعرف قصة اللديغ الذي قرأ عليه أبو سعيد، يعني قرأ على اللديغ فتعافى ذلك الرجل من سم العقرب، وهذا معروف. لكن كثير من الناس يهمل هذا الجانب، يفزع إلى الطبيب أولا قبل أن تذهب إلى الطبيب، ارقي نفسك. رقية نافعة حتى من الأمراض البدنية، وهذا ليس من يعني مجال أن الإنسان يجرب أو لا، هذا حق، هذا صدق. اقرأ بيقين، مهما يكن المرض مستعصي على الأطباء والله سيفتح عليك بالشفاء والعافية بالقرآن، لكن المسألة تحتاج إلى يقين. فأنبه لهذا. وقراءة الفاتحة قلنا ليست فقط أن الإنسان يقرأها على المرض البدني، بل أي عارض من العوارض، حتى الضيق، إذا كان الإنسان في ضيق وهم وحزن، القرآن كله شفاء، لكن يقرأ الفاتحة يذهب عنه الضيق والهم والحزن. يردد الإنسان الفاتحة، يكثر من قراءته. قوله قال سفيان يعني ابن عيينة، والظاهر أنه السند السابق وليس معلق، لأنه قد يقول واحد هنا مسلم قال سفيان، هذا معلق يا شيخ، لا ليس معلق، الظاهر أنه بالسند السابق، فانتبه ليس معلق. قوله حدثني به العلاء ابن عبد الرحمن ابن يعقوب دخلت عليه، يعني العلاء، وجملة وهو مريض هذه جملة في محل نصب على الحال من المجرور. وقوله في بيته متعلق بمريض أو متعلق بدخلت أو بحال مقدر. قوله فسألته أنا عنه، يعني سألته عن هذا الحديث. ما هو غرض الإمام مسلم من هذا الكلام؟ لماذا أتى به هنا هذه الجملة؟ قد يقول واحد إيش هذا الكلام جاء به، يعني ليش يأتي به هنا؟ قالوا غرض الإمام مسلم من هذا الكلام تأكيد اتصال السند ببيان سماع سفيان من شيخه العلاء، لأنه كان في الرواية السابقة بالعنعنة. لاحظتم؟ لأنه كان في الرواية السابقة بالعنعنة، وتأكيدا لذلك السماع ببيان مكانه والحالة التي كان هو فيها حينما حدثه به، وهي كونه مريض. الآن ننتقل إلى المسائل المستفادة من الحديث. بالأمس أخذنا الدرس كله في شرح ثلثي الحديث، واليوم أكملنا الثلث الثالث من الحديث، فأكملنا الشرح، إذن الحديث طويل. فالآن نأخذ الفوائد المستفادة من الحديث. الفائدة الأولى وجوب قراءة الفاتحة على كل مصل، إماما كان أو مأموما أو منفردا. وهذه المسألة ناقشناها بالأمس. وبالمناسبة أمس وأنا خارج من المسجد أحد الإخوة وهو من ليبيا قال يا شيخ أنت تقول أنها واجبة، ماذا أفعل بالصلوات الماضية؟ قلت له أنا إنما أنقل لك وأذكر لك ما ترجح عندي، وقلت لك هو قول من العلماء، لكن أنت في بلادك عندك من يفتيك بأنها ليست واجبة، فإذا صلاتك صحيحة. فإن أخذت بقول العلماء الذين يوجبون فالزم، وأما ما مضى فأنت كنت على فتوى عالم. وحينما نقول مثلا في تدارسنا هنا نقول أن الراجح كذا، لا يعني هذا أن
نخطئ أقوال العلماء الآخرين، بل هذا ما توصل إليه البحث، وكما قلنا يجب أن نتعلم القاعدة التي ذكرها الإمام الشافعي حيث قال: قولي صواب يحتمل الخطأ، وقول غيري عندي خطأ يحتمل الصواب. إذا نتعلم هذا حتى الإنسان لا يتحجر على رأي وينافح دونه. المسألة مرتبطة بالاستدلال بالكتاب والسنة، ليس هناك تعصب لأحد، ولا يعني مسائل فقهية ما يضلل فيها، هذه ما هي مسائل عقيدة، هذه مسائل فقهية فيها اجتهاد، إلا ما خالف الإجماع يحذر منه. إذا كان مسألة فيها خلاف للإجماع انتبه، أما ما ليس خلافا للإجماع الأمر فيه واسع والحمد لله. في هذا الحديث عظم شأن سورة الفاتحة حتى سماها الله تعالى بالصلاة. قال العلماء المراد بالصلاة هنا ماذا؟ الفاتحة. لماذا سميت بذلك؟ لأنها لا تصح الصلاة إلا بها، كقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. فإذا هذا دليل على وجوب قراءة الفاتحة بعينها في الصلاة. وفي هذا الحديث أن المراد بقسمة الفاتحة نصفين قسمتها من جهة المعنى، لأن نصفها الأول ما هو؟ تحميد لله وتمجيد لله سبحانه وتعالى وثناء عليه وتفويض للأمر إليه، تفويض الأمر إليه. وأما النصف الثاني فسؤال العبد لربه وطلب العبد من ربه وتضرع العبد وافتقاره إلى الله جل وعلا. من الفوائد أنه احتج القائلون بأن البسملة ليست من الفاتحة بهذا الحديث، يعني هذا الحديث احتج به الذين يقولون أن البسملة ليست من الفاتحة. كيف استدلوا بهذا الحديث؟ قالوا لأنها 7 آيات بالإجماع، ف3 في أولها الحمد لله وما بعدها، و3 دعاء، أولها ماذا؟ اهدنا الصراط المستقيم، والسابعة متوسطة وهي إياك نعبد وإياك نستعين. قالوا ولأنه سبحانه وتعالى قال: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قالوا فلم يذكر البسملة، يعني الحديث هكذا: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، لم يذكر البسملة. ولو كانت البسملة من الفاتحة لذكرها في الأول. لكن أجاب القائلون بأن البسملة من الفاتحة بأجوبة حوالي 3 أجوبة أو 4، ولكن لا أريد أن أوردها لأنه يقول الحديث في هذه الأجوبة والرد عليها، لكن سيأتي إن شاء الله تلخيص لهذه المسألة فيما يأتي. المسألة الخامسة المستفادة من هذا الحديث عناية رب العالمين جل وعلا بعباده ومدحه لهم لقراءتهم الفاتحة، ووعده سبحانه وتعالى لهم أن يعطيهم ما سألوا، وأعظم ما سألوا ما هو؟ الهداية. وأيضا أنه سبحانه وتعالى يكون حسبهم بتوكلهم عليه: إياك نعبد وإياك نستعين. هذا هو التوكل، وإياك نستعين. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وقال: فاعبده وتوكل عليه في آخر هود. وهنا كلام الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى جميل أقرأه لكم، وكلام كثير نفيس ويفوت كثير من طلاب العلم وكثير من عموم المسلمين أن ينتفعوا به ويتأملوا. لماذا؟ لأن أول ما يفتح التفسير بعد ما يأتي بالكثير بالآية يقول: قال ابن مردويه، ثم بعد شوي يقول: قال الإمام أحمد حدثنا فلان فلان، فما ينتبه لكلام ابن كثير وسط هذه الأحاديث. لكن قلت لكم أنكم ترجعون للمختصرات لتفسير ابن كثير، وأنسبها وأحسنها في نظري
مختصر محمد بن نسيب الرفاعي. يقول ابن كثير رحمه الله تعالى: اشتملت هذه السورة الكريمة يعني سورة الفاتحة وهي 7 آيات على حمد الله وتمجيده والثناء عليه بذكر أسمائه الحسنى المستلزمة لصفاته العلى، وعلى ذكر المعاد وهو يوم الدين، وعلى إرشاده عبيده إلى سؤاله والتضرع إليه والتبرؤ من حولهم وقوتهم، وإلى إخلاص العبادة له سبحانه وتوحيده بالألوهية تبارك وتعالى، وتنزيهه أن يكون له شريك أو نظير أو مماثل، وإلى سؤالهم إياه الهداية إلى الصراط المستقيم وهو الدين القويم، وتثبيتهم عليه حتى يقضي لهم بذلك إلى جواز الصراط الحسي يوم القيامة المفضي بهم إلى جنات النعيم. يعني يقول في جوار النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، يعني من سلك الصراط المستقيم في هذه الدنيا فإن من ثوابه أن يسلك الصراط وهو جسر مضروب على متن جهنم يسلكه بسلام. يقول ابن كثير: واشتملت أيضا على الترغيب في الأعمال الصالحة ليكونوا مع أهلها يوم القيامة، واشتملت على التحذير من مسالك الباطل لئلا يحشروا مع سالكيها يوم القيامة وهم المغضوب عليهم، أصحاب المسالك السيئة هم المغضوب عليهم والضالون. انتهينا من بيان الدروس المستفادة من هذا الحديث ولله الحمد. نبدأ في دراسة الحديث الذي بعده. تفضل الشيخ. صلى الله إليكم ونفعنا الله بعلمكم. قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن العلاء بن عبد الرحمن أنه سمع أبا السائب مولى هشام بن زهرة